وتشد. ولد فؤاد. راه داير lavage حدا في الدار ديال بو، حدا ال station ديال ال station في حي السلام. هاي. راه تما فين داير lavage. lavage حي السلام. داير بنوات وداير كلشي. واش كاين واحد ال station؟ هاي عارفها. تما lavage ديالو، هاد الدار ديال بواني، ها lavage تما ديالو. حدا حي السلام. station ديال station. station اللي حدا ديك المدرسة ال privé. اييه، تما فين كاين داير بنوات تما ولا vidange والزيت والغسيل وكلشي دايرو. الزرابيو الجوع. ها؟ الجوع. ما تتصدق ولا ولاد لا حاجة لا والو، الله يهديك. انا شوف تشد على ذاك الزور. هاي هذيك راه هذاك الشيء لقاو جوج القايله هي اللي ياكل ديال عباد الله. بقات جوج سبعين بزاف ديال الحقوق ديال عباد الله. هذه القايله اللي جات وقيله هنا هي اللي شراتها، هي اللي شراتها. ما بقاش هنا. ها؟ ما بقاش. هي اللي شراتها. ما خافش ما يخلوها، يشوف لا غير يخدم بالمعقول والله لا خدم بالمعقول. لا لا، هذيك كانت جات الهذا. جاتو يا راه هي اللي قسمت لي، قالت لي شحال عندك ديال البشر، لقات عنده ما شاد. وديما داخله هنا ديك الساعة. واش النهضة عند الفاروق شدها بالزوم، راه الزوم ديالي كاين عند ولا اللي كنا 30 واحد. لا عمر شي زمان. الزوم شنو كيستافد منه؟ هو كيكون موزع. ها؟ الزوم هذا صحاب الزوم اش كيستافدوا؟ هذاك الزوم. كيفاش كيخدموها؟ كيفاش كيخدموا؟ شايت ليه الخير والبركة اللي شايت ليه، شايت ليه بلا والو، شايت ليه، شايت ليه ديالك انت ما جيتيش ديتي، فهمتي؟ شايت ليه من الرباح فيه، شايت ليه بلا والو. الرباح يعني هما كيبيعوا ويشريوا ليه. كيبيعوا ويشريوا. دابا كيشد الزوم كيشريه وكيفرقوا على ذاك الناس اللي ما جاش ضربوا دراهم. ما كيشري كاع، هو مقيد فيه، كتعطيه ليه الدولة الخزينة بينه مع القيد، كيمشي لعند القيد كيطبع له شحال عندك ديال الناس القد والقد من طون السكر الزيت كذا، هما ليها هما عارفين القيد اللي عاطيهم البارشات. عندك الفلوس سير خلصوا، ما عندكش الفلوس سلك القيد. كتمشي تدفع البون كيجيبوا لك الزون ديالك كامل، كيحطوه لك في هاد المكازا ديالك، عارف مالي راه داير معاهم نهار واحد نهار جوج كيجوا عندك. كيجي كيفرق. كيجي كل جيب الفلوس هكا، حتى كيجمع الفلوس كامل بلا صحاح، كيحيدوا الرباح ديالهم، كيدير الاخرى يخلص بها الخزينة، كيرور مع القايد، دور مع المقدمين، شايط ليه هو اللي هو خلص كراه وخلص كل شيء وشايط ليه. واللي بقى 3 ايام. ها 3 ايام. 3 ايام. 3 ايام وإلا ما حضرتيش مشات. أنا راه عشت مع باه وعشت معاهم في الدار، ما نكذبش عليك، عشت مع ولاد مع خواتاتهم وكل شيء، وخدمت معاهم، نخدموا وندخلوا في دمون الخير. والنهار الاخر حيدوا ليا، ملي جاتهم مورا الدار قال لها الزون ديالك راه حيدوا لك القيد. قلت لها انا خدام في المارشال، قالت لي راه كاينه كنت داخل، ملي جيتو في العشية قلت لي فؤاد ما الزون ديالك حيد، قال لي حيدوا القيد. ملي مشيت لعند القيد قلت له الزون ديالي على شي حي، قال لي لا ولدي ما حيدت لك والو، هاك البون سير. ملي جيت عنده قلت له قال لي عطاك القيد غنعطيك غير هاد، عطاك عابون غنعطيك غير هاد الزون، وما الاخر راه ما باقيش تشدو. قلت له علاش فؤاد؟ قال لي حيدوه لي. قلت له حشوم عليك غنمشي للباشا. قال لي سير. قلت له فؤاد ما درتش بحساب الصحبة ديال باك والبراد اللي كنا كنجلسوا فيه مع الصباح نوض من المنطقة ومشى قدام على الوالدة، زمان هادشي دابا هو. قدام الوالدة وقدام كل شيء. اش قال لي؟ عقتي صاحب با سير با راه كيتلاقى معاه في الجامع بحال هكا قالها لي ودي سمع قسما بالله. وانا كنت في موطوري مشيت للباشا، دخل الباشا، باشا صحراوي اخيرا خرجت قاعد، قال لك السكريتي مال الطفيل هذاك، قال له راه بغاك، قال لي دخل ولدي. قلت له، قال لي اش كاين؟ قلت له كاين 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 كاين. قال لي اش قال لي مسكين الصحراوي الخير، اش قال لي؟ قال لي البون ديالك ما عاطيه لا باه ولا امه، عاطيه لك المخزن وكتخلصوا بواحد الثمن معين وكتشدو تاكل. قيس قال لي القيد، ما عطاني بون بون، قال لي قيس القيد، لقيتو عيط على القيد. قالوا الطفيل هذاك راه جاي قال علاش تحيدوه؟ عرفتي لقيت القيد واقف، لقيت مقدم اخر طلع، قال لي مقدم قلت له صاحبي مشيتي دعيتينا للباشا؟ قلت له لا هو انا بون ديالك. قال لي دخل عند القيد، دخل عند القيد، قال لي اش مشيت عند الباشا؟ قلت وقال لي فؤاد، وقال لي وقال لي وقال لي، قال لي شكون؟ قال لي هو عيط علي، قال لي فؤاد عطي الراجل ال jaune ديالو، عطية الباجه ديالو ديال البول. درنا واحد الباجه فيها يعني صراحة مستفيد. فيها تصويره المراة وتصويره ديالها. عيط لي قال لي عطي الراجل الباجه ديالو، عطية ال bon ديالو. عرفتي جيت وصافي مغامر، قلت له دوكا والله ما نطلبك وما نعقلش عليك، وعطيني الباجه ديالي دابا تصوبها. قال لي سير غدا، قلت لي دابا نمشيو للمقاطعه صوبها وراه هادي نديرها في جيبي. ومدها لي من تما ويخرجوا، ولكن الباشا اللي كيزمتهم كامل الصراحة. هذا راه السلطة. علاش هادي؟ اش قال لي هذه الكلمة اللي قال لي الصاحب با راه با ولا كيمشي للجامع سير عنده بحالك، هذا بنادم ما خليك الله النهار سميتو واللي دابا مازال كنمشي عنده كنضحك معاه. النهار داروا لي هذاك القالب فرقونا وجبنا القيادة وشدينا الباجات ديالنا ويخليك الله. انا مشى وليت كنشدو حنا الدار ديالي في 6 شهور عند بلاينكا، كتسمعوا بيه شدو بلاينكا هذاك اللي كيدير في الدجاج حدا الصيدليات المينا. وليت كنجي عنده وقت اش كان السي فؤاد، لبست واحد السروال ماشي قدك يا اش كاين؟ اش قال لي؟ قال لي حتى العرب راه ما يوقروكش. النبي قال لي صلى الله عليه وسلم كان كيتوضا وجاو مسوا به راسو. طعنوه. شوف اش قال. قول لي انت نبي. شوف اش قال هو، قال لك العرب راه ما يخلوا حتى واحد، النبي كيتوضا وجاو كينغزو، انت نغزو. قول لي النبي ما دار والو، النبي كيبلغ الرسالة، اما انت عطى فيه 14 مليون باقي كيطالب بهم، عطى فيها باش خرج. لابس الغوط تما في هذاك la page، قسما بالله لابس الغوط منه، حيت كان يحصل في الوكالة على الفرقة اللي دقوا من الولاية direct. قال راه اخر ما مشاش للسوق. توقفوا على الكاميو، قال ال camion ال bon ديال من؟ قال لي ديال الفايق. قال لي جابوا لهنا؟ قال لي ما عرفت. غادي الداخل ديال الفايق هو اللي مصيفطنا. غادي الداخل. لا، مبيوع الفران. الفران. كان مبيوع الشرجه ومبيوع المول الفران، والفران في الوكالة اللي جات كامل ديك حتى بلاصة. مال هذا هاد الدقيق جاي للفران، نشوفوا ال bon، لقاو ال bon ديال الفايق. ما يمكنش الفايق يصيفط الفران. شي ديال الدولة، شي ديال المواطنين. جابوا direct للبوليس، جاوبوا فوق الكاميو وردوه. فين كاين هو؟ يلقاو هو في la page، ما عيطوا عليه ما والو، جاو la page هزوه بال bon ديالو من هنا. شحال عطاوك؟ شحال عطاوك؟ ديال اش؟ الحبس عام، انا خاطر عطاوك عام وشي 2 مليون. باقي sursis دابا، عطا 14 مليون وخرج. تقول هاد البلاد طاغ الخلا حنا 5 سنين هي قليله. باش خاصو يمشي. واكثر يمشي يكون عبره. هي التمويل ديال الدولة. قلت انا راه دابا على هذا الحال انا غنزعم نمشي نشوف واحد اخر يزعم يشوف. والجماعة كاين واحد القانون. وما بديش معنا قايد لا مقدمين لا والو، مشى راسو دخل. مشى واحد الراجل موظف عيان، اتى قال لهم ما كانش الحال، جيبي لك بالبوط. مشى شرى لي الصنداره ديال الجيب، جابها لي، قال لي حيد هذاك البوط ضربوك، لبس الصنداره راه غيقدموك المحكمة، غتمشي بهذا البوط لابسو كاع الدنيا عندك والويل لك، وغادي البروتوكول بليزو كاع مسخو وديرها سلسل. 14 مليون باش غير خرج وبقى دابا sursis، وراه كيطلع وكيهبط في المحكمه، كيطلع وكيهبط، كيطلع وكيهبط. واحد الحصن لو شهر كامل ديال وها هو خارج. وسحبوا لي كلشي ال jaune، كلشي الكابا. هو راه فايت منهم 6 شهور في الرباط ديال ذاك المعتقل، فاش كان عطاك بوه على حي الصناعي ديال فريكوات. انا ديك الساعة خدام مع بوه ديال هاد فريكوات، ها هو باقي الان، باقي تزهزو كاع وباقي محبوس. هو هذا فاش مشى بوه للرباط راه مشى هو معاه، هو كان مع حرمة الله ما قاليش عوضو هو الفايق. الفايق هو اللي كان عنده الكاشني في الطوموبيل هذيك اللي قلتي كنا كنركبوا فيها، والله الا فيها هنا الكاشني وفيها كلشي. الفايق هو اللي كان النائب ديالو، هو اللي كيطبع معاه. صافي ال cycliste اللي جا كيقول لي السي الفايق هذا، كيقول لي 100000، انا الفوتوكوبي ديال la carte ديالك، كيعطيو كيسجل، هي مسجله 400 في حي الصناعي. النهار بغاو يفرقوها ما مزهزاش، لقاو ما نعرف. ماشي 600 ولا 700 اليوم، 3000 ولا 4000 ديال. هاد البقع ديال الكارانتين شنو المشكل؟ شنو المشكل؟ باقي داك الشيخ مازال ساكتين، باقي حاكتين. شنو المشكل الاساسي؟ تو بحال الشيء ديال لا، ملي مشى الوالي اللي كان عاطي داك الشيء وجا الوالي الجديد، داك الشيء باقي مازال، باقي كلشي. الصناصريه عطاني مدركين، اللي شاف شي حاجة واكله، كلشي باقي الصناصريه مازال ما كاين والو. العشوائية باش كتسير. ملي جا الوالي هاد الجديد صافي. ملي تغير عليا كتلا كتلا دار والناس اللي كانت العودة.